وداعا كيف أنطقها وإني أخاف البعد خوفا لا يزول، عذرا كلما أسعى رأيت تنقصني الشجاعة ولا قوة. الله، أنا فخر الحروب بلا منازع، ولا أخشى المعارك ما تقول، ولكني أمام الحب يضعف ويخذلني التباعد والأفول. وللتوضيح أقصد أن قولي بلاغ قاله هذا الرسول. لما عفتني الوحد فكرت موت بدونك، ما اريد اعيد التجربه وناس ما يشوفون. الله، خرب معاني البعد وتغيرت روحيتي، مكسور واهس من عزل ودمرت نفسيتي، كلش ذاك النسيان ما يجي لياه الكار. الله، يختار اللي بقلبه حقد ويعاند الانسان. الله الله، ما يفتهمني الما بك لو مر حبيبه بباله، وهذا انا الشروق وحن. وتخيل انت الحال، الله، حبيتك وانا اعترف ما جامل، وحبيتك كم مره ياخذني الدمع من بيتنا لحد بيتك. يا عيني، منك ولا مليت، ما ترجع وتانيت، كذبت روحي وما قلت عايفني وتخليت. الباقي بحياتي بغيبتك قالوا لي، بس ايش باقي؟ شجرا ضربت بعاصفه وترست القاعه وراك. الله الله، نسيني نسيني حيل، تعذبت يوميا صيح ببابك يا صاحبي أنا القوي، لكن كسرني غيابك. روح بأمان الله تنتظرك الزهراء، أنت الشهيد المنتصر وأنا البقى بدنيا. الله الله على هذا التصوير الرائع. الله الله عليك. قبل القصيدة.